السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الإخوان غادي نكملوا الحلقة إن شاء الله الثالثة غادي نديروها. اليوم راني ما خدامش وجالس في الدار، يعني ما راك عارفين ما عندناش كيديروا نخرجوا مع هذا المشكل ديال كورونا، اللهم يبعد على الناس جميعا إن شاء الله. لذلك الإخوان غادي نكملوا الدرس ديالنا هنا في المنزل إن شاء الله. وبقينا كما شفنا بالنسبه للحلقه الاولى تعريف بسيط لهذه السلسله هذه اللي درتها خصيصا للناس ان شاء الله اللي بغاو يدوزوا هنا البيرمي ان شاء الله في فرنسا، تكون عندهم معلومه ولو بسيطه باش يحاولوا يشوفوا كيفاش دير البيرمي وكيفاش يدوز هنايا بكل شيء ديالو ان شاء الله باذن الله. اول حاجه الاخوان في الحلقه الاولى شفنا التعريف الاخوان ديال العربات وكل شيء راكم شفناه. الحلقه الثانيه الاخوان شفنا بالنسبه للطول وبالنسبه للكباري، يعني الحجم ديال الشاحنه ديالك بالعرض وهذاك الشيء. ان شاء الله في هذه الحلقه هذه غادي نشوفوا الاوزان، وهذه هي الحلقه ان شاء الله اللي غادي يكون داك الشيء واعر. لذلك غادي شويه غير غادي يعني غنركزوا واحد شويه، والحوايج ان شاء الله اللي طلعتهم هنايا في الفيديو يتحاولوا يتحفظوا ان شاء الله بالنسبه للاخوان ديالنا اللي متبعين معايا، يحاولوا يتحفظوا هاد النقط هادو اللي غادي نديروا ان شاء الله. وفي اخر فيديو غندير واحد الخلاصه ديال جميع الحوايج اللي ممكن اننا نحفظوهم، مثلا كل حاجه لونسومبل مع لو كاميون ايزولي بورتور وكل شيء. الاوزان هادو غنديرهم في الاخر في الخلاصه ونحاولوا نبسطوهم ويتحاول يتحفظ داك الجدول الاخوان، وان شاء الله غادي يجيب الله التيسير. عليكم خليكم معنا الاخوان. اول حاجه الاخوان بالنسبه لو بوا فيد غادي نحاول نبقى نقول الاسماء كما هما بالفرنسي والترجمه غنديرها لتحت، يعني الاسم ديالها بالعربيه غنديرها لتحت. علاش؟ من الاحسن غادي نبقى نقول الكلمات بالفرنسي باش تبقى عاقلين عليها الاخوان، لانني كما قلت تنركز على الناس اللي بغاو يدوزوا البيرمي هنايا ان شاء الله في فرنسا. الا كنتي في الطاليان ولا في اسبانيا ولا في المغرب غادي يجي ان شاء الله، ولا في تونس ولا في الجزائر ولا في اي بلاد وغادوز البيرمي هنا، حاول تاخذ معايا هذه السلسله ان شاء الله وغادي تنفعك. غادي نبقى نقول السميات، مثلا بحال دابا غادي نقول لو بوا فيد البي في، وغادي نقول لا شارج اوتيل باش تبقى عاقل على حيت هادشي اللي غادي تسمع في سميتو. ولكن الشرح غنشرحو بالعربيه، ومن بعد الاخوان غير تكون عندك فكره على الموضوع. من بعد في الفرنسي فاش تقرا في الفرنسي سي راه لا ميم شوز. انا دابا الاخوان كما قلت لكم كما سبق لي وشرحت لكم، دابا حنا وصلنا للاوزان كما كتشوفوا لو بوا. لذلك غادي نكملوا ان شاء الله الاخوان. غادي نشوفوا التعريف ديال لو بوا فيد. لو بوا فيد الاخوان البي في غادي تشوفوا اول حاجه غادي تشوفوا غادي تقراو عليها هو البوا فيد، الوزن وديال الشاحنه خاويه ما فيها لا شارجمون لا والو، هذا الوزن ديالها، هذا هو البوا فيد. كنشوفوا غادي نشوفوا في هذه لاطاغ هذه اللي كتشوفوا هذه اللوحه هذه كتكون في الشاحنات، كتكون ديما غادي تلقاها. الكونستركتور دار هذه اللوحه هذه باش يوريك البوا فيد والبي تي اس سي والبي تي ار بالنسبه لسميتو، بالنسبه للمساحه اس سيرفاس. لذلك الاخوان بالنسبه لو بوا فيد هو شاحنه او قاطره ريزيرفوار او خزان ديال ريزيرفوار بلان، يعني الخزان ديال الغازوال يكون عامر باش يكون داخل في البوا فيد. رويدات السكور عندك يعني بزاف، يعني لي زيكيبمون دو بور هادو كلهم الاخوان يعني داخلين في البوا فيد. باش ما خصكش تكون في البرطمان ضجيج. هاد البوا فيدا الاخوان تيكون في السيرتيفيكات دي ماتريكولاسيون، ضروري هذه كتلقاها. وبالنسبه لي زيليمون سوبليمونتير اللي تيكونوا مثلا بحال لا غرو، مثلا بحال الرافعه هي الكومبريسور اكسيتيرا، يعني كاين بزاف ديال الحوايج اللي سوبليمونتير، يعني هادو ما داخلينش في البوا فيدا الاخوان. ثاني حاجه الاخوان عندنا بي تي اس سي اللي قلنا بي تي اس سي كما تشوفوا على الشاشه، لو بوا توتال اوتوريزي اون شارج بي تي اس سي. هذا البي تي اس سي الاخوان دائما ما عمرك ما تتفوتها، يعني هذا هو الوزن الاجمالي ديال الحموله بالحموله بكل شيء، بالبوا فيد زائد الحموله ديالك. هذا هو الشحنه ديالك ما خصهاش تفوت هذا البوا هذا البي تي اس سي، وكتكون مكتوبه في السيرتيفيكات دي ماتريكولاسيون كما قلنا تلقاها مكتوبه فيها في البلاك دو كونستركتور، كاينه في البلاك دو تاغ. اللي ليميت ديال البي تي اس سي الاخوان تكون دائما كتكون على حساب العدد ديال لي سيو. ثالث حاجه الاخوان سي يو. لو سي يو الاخوان لو شارج اوتيل هو
الشارجمون ديالك اللي كاين في ولا شارج اوتيل هي المارشونديز اللي تاخذ الحموله بوحدها، يعني ما كاين لا بوا فيد لا والو. كي تنديروا القوا الاخوان ساهله، تدير سي يو لو بوا فيد كيساوي ايتيغال كما كتشوفوا المعادله كتساوي البي تي اس اللي شفنا الفوق الوزن الاجمالي ديال كلشي ناقص البوا فيد، غتعطيك شارجمون شارج اوتيل، غتعطيك الحموله ديالك شحال هاز. ساهله الاخوان هذه، تعرف بان شحال خصك تهز ديال الشارجمون خصك تفوتها. كيفاش غادي تبغي دير هاد المعادله اللي قلنا ديال سي يو تساوي يعني البي تي اس سي ناقص البوا فيد. ما تنساش واحد الحاجه، البوا فيد خصك تزيد عليها مثلا كان عندك ايون ولا كان عندك كما قلنا كومبريسور ولا عندك لا غرو، يعني الوزن ديالها ضروري خصكم تزيدوها الاخوان في البوا فيد باش كيعطيك الشارج اوتيل الاخوان، يعني شارج الحموله الخالصه. رابع حاجه الاخوان هو لو بوا ريال بي ار. هذا لو بوا ريال الاخوان هو انك فاش تكون واخد الحافله ديالك ومشيتي فوق لا باسكول فوق الميزان انت والشارجمون وكل شيء، كتكون انت فوق لا باسكول وكتشوف شحال ديال الطوناج عندك. هذا هو البوا ريال نتاع كل شيء، الحموله زائد انت زائد الشاحنه ديالك. هذا هو البوا ريال الاخوان. وما خصش الاخوان البوا ريال يكون اكثر من البي تي اس اللي قلنا، يعني دائما خاص تكون اما تساوي البي تي اس ولا اقل منها. خامس حاجه الاخوان هو لو بوا ماكسيموم اوتوريزي بي ام ا الاخوان. دائما بالنسبه لشاحنه منعزله دائما الاخوان كتكون البي ام ا كتساوي البي تي اس سي. بي تي اس يعني الوزن الاجمالي الاخوان دائما بالنسبه للشاحنه منعزله او فيكول ايزولي بحال البورتور مثلا خصو يكون البي ام ا ديما غتلقاه البي ام ا كتساوي البي تي اس سي. لذلك الاخوان خص الشيفور او السائق ديما يفيريفي البي تي اس ديال الشاحنه اللي غياخذ. يعني فاش تمشي لديك اللوحه ديال الطاغ كتشوف نتوما الاخوان البي تي اس ومن تما كتحدد الوزن ديالك اللي ما خصك تفوتوها الاخوان. كما كتشوفوا الاخوان على الصوره دابا غادي نعرفوا مزيان تعرف الشاحنه ديالك انت الاخوان شحال كتاخذ. بحال بالنسبه للبورتور مثلا كناخذوا الا كانوا فيها الاخوان ساهل باش تعرف الوزن ديال البورتور تشوفوه بعينك تعرف شحال خصك تهز فيه في الماكسيم في الماكسيموم الاخوان. يعني كتشوف مثلا هاد الشاحنه اللي غنوريكم دابا فيها دو زيسيو، يعني جوج ديال المحاور، المحور الامامي ديال المحور الامامي الايزولي والمحور الخلفي ديال لي سو موتور. يعني الاخوان هادو فاش كتلقاه غير جوج يعني لو بوا ماكسيموم ديالك 19 طن 19 طن. الا كان عندك الاخوان ثلاثه ديال المحاور يعني عندك 26 طن، ولا كان عندك الاخوان اربعه ديال المحاور فما فوق 32 طن ما خصكش تفوتها الاخوان. بالنسبه لشاحنه منعزله تنهضر على فيكول ايزولي بورتور. بالنسبه كما كتشوفوا بالنسبه للمقطورات الاخوان الصغار اللي هما تيكون عندهم نفس الحكم ديال الشاحنه ايزولي، حتى هما الاخوان ما تيفوتوش عندهم ليميتاسيون ديال او تحديد ديال الوزن تيكون تابع للمحاور ديالهم. بحال دابا اللي كانت محورين تيكون الوزن الاجمالي اللي ما خصهمش يفوتوه هو 19 طن، وإلا كانوا ثلاثه ديال المحاور فوق الوزن الاجمالي ما خصوش يفوتوه هو 26 طن. سادس حاجه الاخوان هو لو بوا توتال غولون اوتوريزي البي تي ار ا. هذا الاخوان تيكون دائما هذا متعلق بقاطره مقطوره مع يعني لونسومبل، يعني الوزن ديال لونسومبل هي شي جار شي، يعني بحال مثلا عندنا شاحنه جاره رومور او عندنا قاطره جاره رومور كان بي تي ار ديما كتلقاوها بي تي ار ا. و بي تي اس سي يعني بالنسبه لكل وحده، البي تي اس سي هذه لكل فرد. بحال مثلا فيكول روموركور وفيكول روموركي، يعني الاخوان كل عربه وعندها البي تي ار ا اللي عطاها الكونستركتور، يعني ماشي انت اللي غتقلب عليها ولا كتلقاها ديجا في البلاك دو تاغ. علاش هاد البي تي ار الاخوان داروها؟ باش انك تضرب حسابك باش تعرف شحال خصك تجر معاك في الحموله. يعني مثلا انت تاخذ مثلا عندنا مثال عندنا مثلا شاحنه فيها 15 طن، الوزن الاجمالي البي تي اس ديالها 15 طن، يعني هذه كتكون فيها البي تي ار ا 26 طن. شنو غدير؟ كدير 15 طن ناقص 26 غتعطيك 11.5، يعني هذا هو الوزن الاجمالي ديال الحموله اللي خصك تجر. هنا بالنسبه للاخوان بالنسبه للبي تي ار ديما كتلقاها في لونسومبل يعني في المجموعات. بالنسبه وكلهم تيكونوا تابعين للمحاور كما شفنا، يعني المحور هو اللي تيلعب الدور، هو اللي فاش كتشوف المحور كتعرف شحال من طوناج عندك. مثلا عندنا هذا لونسومبل هذا اللي كتشوفوا على الشاشه 83 طن بالنسبه للمجموعه اللي تيكون متوفره على 4 محاور كما كتشوفوا 4 ديال المحاور هذه كتهز 38 طن.
بالنسبه للشاحنه الاخرى كتهز 44 طن اللي وهي مزوده بخمسه ديال المحاور. يعني الا زدتي محور واحد اخر كتكون عندك يعني البوسيبيليتي انك تاخذ 44 طن. هذا هما اللي كتشوف الاكثر في اللي كيهزوا 44 طن ديما كتلقى عنده خمسه ديال المحاور الاخوان، واللي تيهزوا 38 الاخوان تلقاهم عندهم اربعه ديال المحاور. ولكن الاخوان حضي راسك، يعني واخا تشوف مثلا في التراكتور كاتبين 44 طن بالنسبه للبي تي ار يعني راه ماشي هي داك الوزن اللي خصك تاخذ. يعني 44 طن صافي ناخذ انا 44 طن. لما شفتوا معنا الاخوان يعني بالنسبه لهذه الحلقه هذه كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، وراني نقسمها على جوج لحقاش بالنسبه للاوزان خصنا ما نبقاش الا كثرنا غيضرنا الراس. المهم بالنسبه للحلقه الثانيه الجزء الثاني ديال هذه الحلقه هذه تتم ان شاء الله، ترقبوها غادي نطلعها ان شاء الله من بعد باش ما يجيش فيديو طويل لحقاش راني اكثر من 20 دقيقه. نحاول نقسموا 10 باش ما تملوش الاخوان، باش الا كان شي واحد عنده شي غرض يقضيه حتى المره اخرى ويكمل الفيديو الاخر ان شاء الله باذن الله. والى فرصه لاحقه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.